السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم مطبخ كوكي، كوكي كيتشن عنابة. إذا كنتوا أول مرة تزوروني ما تنساوش تشاركوا معايا في القناة، تدعموني بتفعيل زر الجرس وتعملوا j'aime la vidéo. اليوم ان شاء الله جبت لكم فيديو مميز اللي هو تشكيلة من طمينة المولد النبوي الشريف مع مجموعة مختلفة من الديكور. يعني جبتها لكم بعض الصور راح تفيدكم اكيد اللي تحب تزين طاولة تاعها تاع سهرة المولد النبوي الكريم. لهنايا خيرت لكم يعني الصور اللي راهي جديدة وباهية في المنظر، راح تزين اكيد الطاولة تاعكم وتديو منها افكار كذلك اللي تحب تديرها في الطاولة تاعها تاع النفاس. يعني صور جد جد جميلة، ان شاء الله تنال اعجابكم وان شاء الله تهزوا منها افكار متعددة باه تعملوها في طمينتكم تاع المولد النبوي الشريف. طمينة راني درتها معاكم la recette، مخليها لكم في صندوق الوصف اللي تحب تروح تشوف الوصفة بالتفصيل. راح تجيكم الطرية وما تجيش يعني ميدمة وتجي ياسر بنينة، ان شاء الله تعجبكم. خليكم مع الصور وما تنسونيش ب j'aime للفيديو وتحطوا لي تعليقاتكم. راح نخلي لكم كذلك في اخر الفيديو وفي صندوق الوصف طاولتي تاع سهرة المولد النبوي الشريف تاع العام الماضي، راح نخليها لكم اللي تحب كذلك تدي افكار متعددة كيفاه تقدم الطاولة تاعها، تدخل تشوف الفيديو واكيد راح تستفاد.